Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. اليوم حندير معاكم شطيطحه تاع الدجاج بزاف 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 بنينه، ما عندي ما نقول لكم فيها. راس تاع الثوم بعد ما سكرفشتو هاوليك، وزدت une cuillère à soupe، مغرف كبيرة تاع طوماطيش تاع الباطا مع الثوم. عندنا الكركم، راكم تشوفوا فيها هاوليك الكركم، هذا على طريقتي les recettes تاوعي à ma façon. درت الكركم. دوك تقولوا لي زنجبيل pour les sauces blanches، mais même pour les sauces rouges تقدروا ديروه، يجي بزاف بنين، ما نكثروش برك منه. شوية تاع كروية، هذا هو l'épice important، هو الكبابه. الكبابه كاينو هكذا وكاينو حبات، اللي يحب يديروا هاوليك حبات يرمي لها حبيبات هاوليك ها، ولا اللي يحب يدير يديروا en poudre هكذا، يطلق لكم واحد البنه قسما بالله غير يا يما نسكت يا الهي. والعكري ça fait deux parce que نوتيليزيه بزاف هاوليك، ما نقدر نخبيش عليكم، ها مازالو في ال sachet، ما غالب ما عنديش الوقت. بلا بريستيج العكري هاوليك، درت une cuillère à soupe، هذاك هو voilà، هذا ما كان. نزيدو نديرو الزيت، كاين يحب يكثر بصح مع الجلدة هذيك تطلق ليدام ديالها. ندير لكم نهار على الحميصه تاني كي طيبوها وديروها في congélateur، بزاف هايلة. ديروها دوكا خير، هي طيبة normal، كاين الناس يديروها مع الاخر، mais انا نحب نديرها طيب مع الماكلة. شوفوا السر تاع الماكلة ديالكم كي تقليوها، تمرقوا مرة واحدة برك، ما تقدروش تمرقوا pour la deuxième fois شغل مع الاخر، ولا شغل خاصها تقولوا نزيد لها الماء ولا، parce que تنقص لها البنه. البنه كامل راهي هنايا كي تمرقوا. Alors هنايا راني مرقت فوق النص كما اليدين هكذا، parce que الدجاج يخي ما يطولش يطيب، تمت ما عندنا والو، الحميصه تاعنا راهي طايبه. نشوفوا هنايا كي مرقناه مع اليدين سوا سوا، قلت لكم ما نزيدوا له والو، فهمتوني؟ شوفوا دوكا هايك، شوفوا كيفاش جات خاطره la sauce، ها الدجاج طاب زبدة. يعني هنايا c'est bon، هنا نحبسو، هنا نطفو عليها. شوفوا واش جات الدجاج ديالنا كيفاش جات، الله يبارك. شوفوا كيفاش جات واو واو واو. شوفوا كيفاش جات خاطره، شوفوا la sauce تاعها، سيوها كيما درتها لكم، يرجعوا لي بالخبر. واحد الريحة شهيتكم في الجنة، بزاف هايلة. شوفوا هنايا في هاد الوصفة ما ديرولهاش المعدنوس من الفوق، الوصفة الاصلية الجزائرية 100% ما يجيش فيها المعدنوس، تجي sans. انايا كي درت لكم زوج وصفات غلط رحت رشيتها من الفوق، mais بصح اللي حبت دير اللي ما حبتش ما ديرش. mais يعني نقول لكم على الوصفة الاصلية، الوصفة الاصلية تجي sans معدنوس. الريحة كيف ما نحكي لكمش، شهيتكم في الجنة. Je sais que c'est شغل تشوفوها هكذا تتشهاو هيتو، سيوه بهاد الطريقة كيما ما نقول لكم على طريقتي انايا وعلى ضمانتي، ما تخافوش تدعوا لي برك، هذا ما كان نحب غير دعاوي تاع الخير c'est tout. وكما قلت لكم السر تاع شطيطحه تاع الدجاج هذه c'est الكبابه، يحب الكبابه، سيوه جربوه بالكبابه، رجعوا لي بالخبر. قلت لكم ها اللي كاين en poudre كيما وريتو لكم قبيلة، كاين هكذا، كاين حبات اللي ما عندوش دراري وكذا شغل كيسقي ولا يسربي normal، mais اللي عنده كذا des enfants et tout يخاف تجي حبه et tout، هذا تاني يطلق البنه. ترمولو زوج ولا ثلاث حبات لداخل، تزيدو فتيته برك هكذا تاع هذا اللي هذايا en poudre. Puis واش نحكي لكم، عندي ما نقول لكم. شوفوا كيفاش جا، انا je l'ai accompagné avec des frites. شوفوا هاد le plat تاع شطيطحه تاع الدجاج، خرجت لكم وصفه وحده، درت لكم زوج وصفات. راني نقلي في البطاطا باش ندير لكم الوصفة الثانية اللي قلت لكم. من هاد الوصفة نديروا زوج. شوفوا كيفاش جا زبدة، شوفوا كيفاش جا زبدة. شوفوا كيفاش جا زبدة. نروحوا لهنا. شوفوا شوفوا البنه كيما قلت لكم. ها شوفوا شوية تفتت وحده. لازم الحميصه aussi. شوفوا الحميصه كيفاش تذوب. واش قلت لكم ديروها من قبل، كما قلت لكم درت شوية les frites. هذا تاع الطماطم نسربيوهم في les assiettes bien sûr. هذه هي، نتلاقاو في الوصفة هذه تاع درت لكم فيها زوج وصفات، d'accord. كما قلت لكم الوصفة هذه هاي ليك c'est bon، خلاص فريناها كملناها، شهيتكم في الجنة. نتلاقاو في الوصفة الثانية اللي خدمنا بها هذه. سمحوا لي هنايا mes amis، ما كنتش نكاميرا، نعمل كنت نكاميري. وريت لكم هذه، je sais pas si المقطع هذا الا راه هنايا. قلت لكم على la sauce هذيك اللي قعدت تاع le poulet، راني درت لكم في وصفه وحده، خرجت لكم زوج وصفات بيد ما ترموها ولا une personne يصح لها، ولا كما قلت لكم تزيدوا لها كي تصبح هكذاك تزيدوا لها شوية ما تخفف شوية وديروا لها تتسقيو بها. هنا قليت بطاطا مدورة، قطعتها مدورة وقليتها ودرت لو سقيت بها هاد la sauce هاي ليك مع الحميصه كما راكم تشوفوا. دوك نديرها في الفرن، نجبد le poulet هذاك puisque درتو في assiette كبيرة، je l'ai présenté راه فوق la table. نجبد منه لي غلي بقى نفتتو من الفوق ونزيد له المعدنوس et puis c'est bon. انا ربحنا une deuxième recette، ربحنا deux recettes. Voilà هامليك زدت فتت le poulet هذاك اللي قعد، ومع الاخر نزيد نديرو له معدنوس كما قلت لكم. حبيتو ديروا داخل هكذا dans un bol شوية معدنوس وتكسروا عليه حبيبات بيض وديروها petit feu. من داك ما ندير هكذا اي خطرات باش نبدل غير نفتت له غير le poulet من الفوق ونزيد له المعدنوس ونخليه 5 minutes puis c'est tout. هذه هي وصفه تاع الشطيطه تاع الدجاج، راني خرجت لكم فيها زوج وصفات. Voilà bon voilà mes amis، هذه هي الوصفة اللي قلت لكم عليها، شطيطه تاع الدجاج، خرجت لكم منها زوج وصفات. ان شاء الله تجربوهم، خلوا لي vos commentaires. Voilà ما تنساونيش les likes، les partages et vous abonner à ma chaîne et vous cliquez sur la cloche هذيك تاع toutes باش يلحقوكم كامل mes vidéos. Et d'ici là تهلاو في رواحتكم، à la prochaine vidéo ان شاء الله اذا عشنا وكنا من الحيين.